السلام عليكم الزينات، كي دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير وبصحة جيدة يا رب. اول فيديو ليا نحطه في القناة بعد 3 سنوات، يعني كنت انقطعت على اليوتيوب وكاع كان عندي مشكل في القناة، والحمد لله درك يا ربي رجعت قناتي. وتوحشت بزاف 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 الزينات الحبوبات، كنا نقصروا كيف كيف، نشيخوا كيف كيف. المهم ان شاء الله يا ربي يكونوا عادة هنايا. Bon، انايا نخدم الكاطو، وان شاء الله باذن الله راح نشارك معاكم وصفات، نشارك معاكم كيفاش تنظموا بين داركم، بين les commandes، وراح يعني كنت نشارك معاكم قبل روتينات وكاع، دركا راح نزيد معاكم هذه. وماذا بيا اي وحده قاعدة هكذا في الدار وكاع تنوض دير مشروع صغير تاعها من دارها، يعني ما تقعديش قاعدة قاعده، القعد ما راح يدير لك حتى حاجة. دوك نكملوا الهضرة في هذا الموضوع. دركا كما كنتوا تشوفوا هنايا، هذا الحانوت اللي نشري عليه انايا يبيع رخيص بزاف بزاف، même صوالح الكاطو يبيع. جاي في طريق شاباط en face l'AADL. بالنسبة اللي يسكنوا في تموشنت يكونوا يعرفوه. هنا انا ما كانش خصني صوالح بزاف، برك صوالح nettoyage، كان خصني صوالح تاع التنظيف. نموت على هاد الصوالح، تلقوني غير معاهم. ايا قلت نخرج معاه منها، ندير مع حبوباتي فيديو ونعت لكم على الحانوت ونحكو كيف كيف. هنا كنت شريت هذا هنايا تاع الباخرة الروعه، la dalle de sol و carrelage وكاع. كما قلت لكم ما كانش خاصني صوالح بزاف، يعني صوالحي كانوا عندي، برك هنايا رحت شريت هادو باش صوالح تنظيف برك. وكيما قلت لكم اي وحده قاعدة في الدار، يعني الموضوع هذا مش اللي خدامه، يعني اللي خدامه ربي يعاونها، اما اللي ماكثه في البيت كي حالتي انايا، كيما انا كنت غير قاعدة ما عندي حاجه، كانوا ولادي صغار، ما ندير والو. من بعد دخلوا لي صحاباتي واحد الفكرة في راسي وهي تاع الكاطو. والحاجة الاولى بغا كاطو، بغا خياطة، بغا اي حرفه يعني انت تبغيها تقدري تخدميها وتقدري توصلي بها لبعيد. الحاجة الاولى تكوني نتيا تبغيها. انا بديت الكاطو ودرك الحمد لله يا ربي راني فيه واحد 4 سنين. يعني الوقت اللي خرجت من القناة كنت هذاك وين بديت، يعني عندي واحد 4 سنين ونص هكا كنت هذاك وين بديت les commandes وكاع. تبغي الخياطه، تبغي هادوك الديكورات اللي يخدموا ديكورات كاطو، ارواحي عندي راح تستفادي بزاف بزاف. وكي تبغي تبداي مشروع تاعك، الحاجة الاولى خليها بينك وبين ربي، يعني ما تقولي حتى الوحده. ما كاش اللي راح يبغي لك الخير وما كاش اللي راح يتمنى لك الخير، وتقريبا كاع يخبطوك على الارض. هاي من التالي لا ما تنجحيش وتضيعي وقتك ومنه ومنه. ما كاش اللي راح تكوراجيك الا الا كانت وحده يعني روح انت وياها. ولكن اغلبية الناس، اغلبيتهم، مانيش نقول كاع، ما كاش اللي راح تبغي لك الخير. projet كي تبغي ديريه بلعي فمك بينك بين ربي، ما تهضريش، انطلقي في مشروعك وربي ينجحك. وكما قلت لكم راح نشارك معاكم روتينات كيما مداري، مشتريات، راح نشارك معاكم كيفاش تنظمي امورك بين الدار وبين الخدمه، بين les commandes، بين ولادك ودارك وزوجك تاني. لهنا كما راكم تشوفوا كنت شريت تاني هاد، خرجت شريت هاد المواعين كانوا خاصيني. حاجة باينه، ما راحش تشري مواعينك في نهار واحد، كل خطره خطفي حاجة. انا هنايا هادو كنت شريت، ما نكذبش عليكم، كل خطره حاجة، ودوك شاركتها معكم. كي زدت الثالثة رحت شاركتها معكم. شريت، كاين واحد الحانوت في الاصيل، راه كل مرة عنده page فيسبوك، كل مرة يحط يدير برومو لحاجه. اي خطره دار ترمويات، خطره هذاك ال service تاع قهوه. شريتهم هادوك 250 ترمويات 200 mille صح. وهاد ال plat ما شريتهش عليه، كانوا في خاطري هاد البلاوات ثقيل رصاص، كنت شريته 470. واه، وما تنسونيش حبوباتي ال j'aime، ديروا لي اشتراك في القناة وفعلوا الجرس باش تلحقكم كل جديد. وحاجة تاني كنت باغية نقولها، زينات اللي كانوا معايا بكري، مانيش عارفه دوك لا راكو ولا ما راكوش، اللي راهي عادة في القناة ما تنساش تروح دير لي تعليق، تفك تعليق، يعني تقولي انا كنت معاك في ذاك الوقت، والله غير كنا لما حلوة ذاك الوقت، كنت ندير les lives مرات، كنا لما حلوة بزاف بزاف. هنا بغيت نشارك معكم هاد الطريقة تاع القهوة ولا تقول عليها presse، روعه روعه روعه. هاد الصفايه مش صفايه، هذه spéciale تاع القهوة. ديري تغلي غير الماء وديري القهوة نتاعك فيها، وتقعدي تكبي في الماء في الماء فوق القهوة وتهود في الترمو كما راكم تشوفوا فيها واحد البنه. انا خاطيني القهوة بصح بهذه الطريقة شربتها، ما نكذبش عليكم. ما تجي ما دير الحساسية، ما يجي هذاك الفتات تاعها، المهم بنه روعه. انا كان قال لي الحق عليها زوج تاعي، كانوا قالوا له عليها عندها الحساسية، وتاني بنتها ما تامنوش عقلكم. هنا كنت دشنتهم رحت دشنت service هذا كان جو عندي دارنا، ايا دشنته. وش راح نقول لكم حبوباتي، مازال نحط معكم بزاف فيديوهات نشاط حيوية، استناوني، تبقوا على خير، تهلاو لي في رواحكم.